نص في التفضيل اسم توزيل کی متعلق ہے لكل انسان رغبات تختلف عن رغبات الاخرين هر چا خپل شوق وي فأنا قد أختلف فيما أفضل عن غير من الأولاد فمن المسلمات عندي ذا خبر متى تسليم دي أن الله تعالى ورسوله أحق بالطاعة والمحبة مما سواهما صحيح وأهدى الطرق السوي المستقيم यही सीधा तरीका है रास्त وأحب الناس إلي والدايا وأحن أهلي علي أمي أحن اسم توزيل صيغة هنا وأعطف الناس علينا أبي وأكثر عائلتي احتراما عندي أخي الأكبر أكثر اسم تفضيل ولا يوجد إنسان آنس لي من جدتي وجدي آنس وتجدني أشفق ما أكون على أختي الصغرى وأخي الأصغر تجدنا زيادة ميرباني بواري خورا ورور كوما سيدة أشفق اسم توزيل وأنا الأوسط في إخوتي منجلبي فناسب أن أكون أكثرهم عونا لأبي وخير الناس عندي من صدق فعله قوله صدا کوری لگے شدی خبر تصدیق وکی نئی خبر دی کورون تصدیق کی سیدہ والفضل من النساء لدي هي أكثرهن حشمة وحياء کومی کی ډیره حیا ورکی عظمت ورکی وقار خزر ډیره خوخوي درنا خزر وما زلت بالجد والرزانة أرغب مني بالهزل والخفة کوم سړی کی متانت او جدیت سیریس ورکی پن کنه دا ټوکی او دی الک سړی نه مت زیات خواخ انر صوت نه مندادات تصدیق ډیر شوق ساتو سید ټوکو ټکار الک ولخ الک خالو سرم نه لاګي واجمل مدينه تتراءى لي من مدينتي التي اعيش فيها تتراءى منه غوري سلاګي فليس في الدنيا مدينة أحب إلي منها ولا أجد الراحة والطمانينة فيما سوى بيتي أكثر منهما فيه سيدة سيدنا زدبلشكي نشت ولا أجد في بلد من بلدان العالم أسعد مني في بلدي خپل کلی کی ځان نه خبر دا غړم د نور دنیا کلو قیمت سن لاګي ځان